الحج أشهر معلومات معناه أن أشهر الحج تبتدئ من شوال وذو القعدة والعشر الأولى من شهر ذي الحجة. هذه هي أشهر الحج. فمن فرض فيهن الحج أي أحرم بالحج في هذه الأشهر، فماذا يجب عليه؟ أولا عليه أن يمتنع من هذه الأشياء على وجه الخصوص. ما هي الأشياء التي يجب على المحرم أن يتجنبها؟ قال سبحانه وتعالى: فلا رفث. الرفث هو الكلام الفاحش والجماع ودواعيه، لأنه لا يجوز للمحرم حتى لا يجوز له أن يباشر امرأته أو يتحدث معها بكلام فيه فحش. فكيف من يتجرأ على النظر إلى النساء اللواتي هن ليست محارم له، ينظر إليهن بعين الشهوة وهو محرم. حتى بعض الناس حتى في الطواف لا يترك النظر المحرم حتى في الطواف، سبحان الله. فقال تعالى: لا رفث ولا فسوق. الفسوق جميع المعاصي، يعني لا تعصي الله وأنت محرم، التزم بالتقوى. ولا جدال في الحج، الجدال والمخاصمة والنزاع كل هذا ممنوع في الحج كله. فأنت أيها الحاج إذا أردت أن يكون حجك مبرورا فالتزم بهذه الآداب. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فسأله أحد الصحابة كما جاء في الترغيب والترهيب، قال: ما بره يا رسول الله؟ يعني ما هي شروط وجوب الحج؟ قال عليه الصلاة والسلام: إفشاء السلام وإطعام الطعام. سبحان الله. فأنت أثناء أدائك لمناسك الحج عليك أن تسلم على الحجاج. كلما مرت قافلة من الحجاج، لأنهم من أجناس مختلفة ومن أقوام مختلفين الحجاج، فإذا مر بك حاج أندونيسي سلمت عليه، وإذا مر بك حاج تركي سلمت عليه، وإذا مر بك حاج شامي أو لبناني أو قطري سلم. المهم تظهر المودة والمحبة والأخوة الإيمانية. نعم. وثم تطعم الطعام على قدر استطاعتك، تطعم في الحج بما استطعت. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. www.darsequran.com